يا خو، دقيقة برك، معليش نسي معك واحد اللعبة، معليش؟ انا نلعب العاب الخفة، حبيت نلعب معك واحد اللعبة واعطيني رايك، معليش؟ معليش، هاي اللعبة. نسي معك واحد. ما تدينيش معاك. ندي معاك، نديك معايا. انا نغلق عليك بالكادنة ونحل الكادنة بكلمة بارم بارم. بارد، ديرها. هاي انت ديرها. ومن بعد؟ ومن بعد تعطيني رايك. هو المفتاح. نرمي هو. انا رميتها. يلا. لا لا. انا جاي اليوم ان شاء الله نعرف لها برك. بارم بارم. والله ما حبيت نفتح. صنع. نعاودها معليش. تعلمت انا هاد الالعاب mais معاك ما عرفت لهاش، وقال لك انت موسوس. بارم بارم. والله ما حبيت نفتح يا اخي. انا قلت انا قوسطو شاي. ها؟ انا عندي عقلية ما نحبش ندخل الغاشي. فيك انت مشكل يا اخي. عباك انا بارم بارم هادي واش درت بها؟ capable قلت لك ما ترانيش المفتاح يا اخو. capable الحمامة نطيحها غير بارم بارم. si انت بارم بارم. جماعة دوكا روح نخدم. انا بارم بارم نقدر ندير بها كلش، العباد نقدر نطيحها، ماك حاب نطيح لك شي واحد. شو والله؟ السيد اللي فريد. شنو جاب؟ رجع شي يا اخي. دقيقة دقيقة اسمع. راك حاب نطيح لك شي واحد. لا لا. شوف شوف هذا العود جايز كيفاش نطيحو franchement. شوف هذا العود يهضر في التليفون. لا لا بارم بارم. كوف روح كوف روح. ما تخليش يشوف. ما تخليش يشوف. قول بارم. قول بارم بالك معاه. راك ميت بالسعادة. سعد بيا كيفاش انت دير عزة ما تعرفهاش. ماشي الله غالب، ما نسيوش ما نسيوش. كيفاش تسيب الناس هكذا واحد ما تعرفوش. ما فيها والو normal دا خويا. إيه بصح افتح لي يدي يا خو، دوك نبدا نعيط يا سيدي. افتح لي يدي please. راك حاب نزيد نطيحو؟ ما تطيحش يا خو، افتح لي يدي الله يسترك، افتح لي يدي يا خو. راح يسرقوني. ما تقلقنيش دوكا capable نرجعك زاوش. نرجعك زاوش. يا خويا افتح لي يدي دوك نبدا اقسام انا غير عند غير انا عندي يما. نرجعك زاوش. لا لا الله يستر. ما عرفتلهاش ولا ما عرفتلهاش. ما غادني غادني. راك حاب نرجع لك شي واحد زاوش. لا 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 انا حاولت تفتح لي يدي خليني نروح نخدم يا خلاص ما تقلقش ما تقلقش. افتحها ما تفتحهاش. اسمح لي نديك معايا بصح قسما بالله نقول لك حاجة والله دير في بالك باللي انا اذا بديت نمشي ما تفتح. كيف ما تنفتح؟ قسما بالله ما تفتح. راك حاب نفتحها؟ بصح علاش خفت؟ كوميتي مال باد لعب. تخاف العاب الخفة والساحر تخافوا. بصح يتفرجوا فيا ماشي بصح انا تاني في حومتي خو، هادي دار مالي ما رجعك زاوج. ما خليني راح نتزوج انا. دوكا بداو لي اللمة الغاشي. والله غير كي داروا صحابك. تفتحها تفتحها. اسمح لي يا اسمح لي يا خو، اسمح لي يا خو، راك معايا ولا ماكش معايا؟ تفتحها ولا لا؟ والله غير نحلها. انا نحكي معاك sérieux. نحلها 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 بصح اصبر عليا برك شوية. تفتحها ولا نمشي؟ انت كيفاش تمشي؟ انا نمشيو هكا يا خو. تفتحها ما تفتحهاش؟ نفتحها ماذا بيا نفتحها. نفتحها انا نفتح. تبعني انا نفتح. افتح فيا قسما. مانيش ناوش فيك. يفتح. صح حيت تدور معايا. نرجعك غزاله غزاله. لا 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 please يا اخي. يا اخي. والله غير غزاله. شوف الغاشي يخزر فيا. دقيقة بارم بارم دوك نحلها. يفتح. ندير بارم بارم معليش. معليش انت مسخر دقيقة. تفتحها ولا نفتحها؟ نفتحها. normal غزاله تهرب تهرب هكا تهرب. ما انا هربت يا غزاله غزاله يدها رقيقه، تما غير نرجعك غزاله تخرج يدك منها. نطيح نموت اقسم بالله يا اخي. اسمح لي والله العلي العظيم غير كنت مليح. راني déclaré. هذا وين كنت مليح؟ راني déclaré في اللي تفتحها. نفتحها بارم بارم معليش. تما انا قريت حياتي كاع السحر هذا باش ما نسيش مع الناس. صح يا اخو. وشنو؟ علاش please اطلقني خليني نرجع عندك عندك. خلينا نروحوا والله. هروح هروح. افتحها هنا. نروح. افتحها هنا ما تحركش. خليني راك هاش. امدني بلي نرجعك غزاله. يا ذيب يا سيدي هذا حيرني اقسم بالله. صحة فطوركم وصحة فطوركم كامل. واش تحدي لي؟ تحدي لك والو تحسلم عليك. صحة رمضانكم، كل عام وانتم بخير، ان شاء الله نشوفكم بصحة والهنا ان شاء الله.